السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد على القناه ديالي. اليوم ان شاء الله غادي نوريكم المشتريات ديالي اللي خديت من بهم ان شاء الله لشهر رمضان المبارك. يدخل عليكم بالصحه والسلامه وباش ما تمنيتو يا ربي. بما ان بهم يعني قريب ليا، فكل مره يعني ملي كنمشي ندير لي كورس ديالي كنلقى هكا هميزات عندهم وكيعجبوني الماء اللي عندهم وحتى الالات الكهربائيه. يعني شحال مره جربت عندهم الالات الكهربائيه وكيصلحوا ليا. دائما ما كنترددش انني ناخذ من عندهم. دابا بيم ولاو كيحطوا المنتوجات ديالهم، يعني ماشي على حسب مثلا كيقولوا راه الجمعه غادي يكون هكا وهكا. فاش كنمشي كنلقى مثلا كنمشي قبل يعني باثنين ولا بالاربع كنلقى انهم حاطين داكشي ديال الجمعه. خديت هاد لي بول هادو بلاستيك فيهم 4 من الكبير حتى للصغير. الثمن ديالهم 30 درهم. صراحه زوينين بزاف، يعني هادشي خديتو حيت محتاجه ما عنديش. يعني كتعرفوا مع التصوير الانسان يلاه بادي في قناه يعني كيحتاج بزاف د الحوايج. ثاني حاجه اللي خديت اللي واعره بزاف ولا لقيتوها في بيم، يعني غير ننصحكم انكم تاخذوها. هاد المقله هذه واعره بزاف يعني كنطيب فيها البغرير كيصدق، كنطيب فيها كذلك المسمن الخامر، كنديرها في الفران، كندير فيها بيتزا، كندير فيها طورطيه. يعني رائعه بزاف وثقيله، يعني واخا هكاك ما تشوفوش زعما هي ثقيله، يعني واعره بزاف وكطيب حتى الحرشه. يعني الثمن ديالها ما بقيتش عاقله، تقريبا كانت 79 درهم، يعني يقولوا 80 درهم الثمن ديالها. ثالث حاجه اللي لقيت عندهم هما هادو. كاين حتى الصفايه ما خديتهاش حيت ديجا عندي. كاين هاد الضرب اليدوي زوين بزاف وانيق، يعني هما كيلعبوا على لي كولور. هاد اليد ديالهم سيليكون، يعني ما تخافوش مع العافيه ولا شي حاجه، ما كيطرى لهم حتى شي حاجه وما كيتصداوش. زوينين بزاف، دايرين 12 درهم الوحده، ما كنظن 12 درهم. كاينه هذه حتى هي اللي كتهز لي طاط والحلوه وداكشي، زوينه بزاف. وهذه قطعه البيتزا واعره، يعني ماضيه، يعني ماشي يعني كاليتي واعره بزاف. كذلك خديت هاد لي مول ديال لي طاغط الصغار، لي مول ديال لي طاغط الصغار سيليكون، يعني واعر بزاف، يعني ما كيتحرقش في الفران. ديجا جربته واستعملته زوين بزاف. كنت خديته ما بقيتش ما عرفتش الثمن، يمكن حتى نشوف ونخلي لكم الثمن ديالو على الصوره. كذلك كنت خديت هاد الطبيصلات هادو واعرين بزاف هادو. كنت خديتهم 12 درهم، كاينين في لي كولور. انا خديت كل واحد في لون 12 درهم الواحد. زوينين ديال الزاج. هاد الصفيفر حتى هو زوين، هاد اللون، يعني هما كيلعبوا على الالوان. عندهم داكشي غزال تبارك الله. وخديت كذلك هاد الزليفات هادو، كنت بغيت نمشي نزيد منهم ساعه فاش كنت يعني مده ديال حيت تقريبا كل سيمانه عاد كنمشي كل نهار. فاش مشيت ما لقيتش شي مشكل. هذا الثمن ديالو كنت خديتهم 6 دراهم. 6 دراهم زوينين بزاف، يعني كاينين في لي كولور يعني اللي بغيتو. وكذلك خديت هاد القرعه هادي. هاد القرائي هادو واعرين، كنت ديجا خديت من عندهم شحال هادي، ودابا زدت منهم غير جوج حيت ديجا عندي. كيصلحوا صراحه للعطريه، ولكن انا يعني كنستعملهم في لي بات، كنحتفظ بهم هكا في شعريه ولا شي حاجه كيبقاو قرابين ليا، يعني بكميه صغار. كاينين فيهم الكبار وكاينين فيهم الصغار. هاد الصغيره جو بونس خديتها ب 8 دراهم. 8 دراهم كيحافظوا على العطريه، يعني ما كتغمل، ما كيبقى نفس الريحه، كيبقى طريه. يعني يمكن لكم تستعملوها حتى في الحبوب. خديتها ب 8 دراهم كما قلت لكم. وخديت هاد الخلاط ديال العجين اللي كيهبط العجين ديال لي كاب كيك وديال لي بان كيك. كنستعملو حتى في البغرير باش كيجيني يعني قياس واحد في كل حاجه. غزال بزاف، كنت خديته تقريبا ب 38 درهم مع 39 درهم. زوين بزاف.
يعني ثمن رخيص. كنت لقيته في جوميا داير شي 60 درهم، ولكن في بيم غير ب 39 درهم. الثمن ديالو زوين بزاف. كذلك خديت الميزان، يعني كتعرفوا ضروري نحتاجو ميزان في الدار ديال الحلوه. هو غير صغيور، يعني كيعطي لكم 1 كيلوغرام فقط، كيخدم بالحجر. انا دابا يمكن ما نستعملتش فيه الحجر مازال. زوين بزاف، كينفع بزاف في الدار، هذا ضروري يكون في الدار. الثمن ديالو كنظن خديته ب 70 درهم، كنظن خديته ب 70 درهم. تنتاكد ونخلي لكم الثمن في اعلى الصوره. زوين بزاف صراحه. دائما هما كيخدموا على شركه ديال امبيريال تركيه، وكاين حتى في فرنسا كنظن، شركه فرنسيه عفوا، يعني ديال فرنسا امبيريال. وهذا الكود كور ديالهم صراحه واعر بزاف بزاف بزاف، يعني فيه 3 البلاطوات زوينين كما قلت لكم. كيلعبوا على الديكور وحتى زعما صحاحين، ماشي عجبهم ثقيل. يعني 3 كنت خديتهم ب 160 درهم. 160 درهم خديتهم بثلاثه ب 160 درهم. فيهم مختلفين الزواقه اللي كتكون هنا، كاينين زواقات مختلفين فيهم. انا فضلت هاد الزواقه هادي صراحه زوينين بزاف واعرين. هذا ممكن لكم تحطوه يعني فوق الطابل ديال الصاله وتحطوا فيهم شي ديكور هكا، وتخليهم تستعملوهم حاجه اخرى. تاني حاجه اللي خديت من عندهم، خديت هاد لا ماشين. هاد لا ماشين ديال الحمضيات، يعني كتعصر ليا الليمون والحامض. صراحه واعره، كنت كنتعذب يعني. كانت عندي واحد لا ماشين يعني واخا بالضوء كدا خصني نبرك في يدي وندور، ولكن هذه اون فوا كندير بعيد بحال هكا كيهبط داكشي. دونك هذه كدير واحد الكاس هنا تحت منها باش كيهبط داك العصير. زوينه بزاف، يعني طريقه الاستعمال ديالها غادي نخليها لكم في واحد الفيديو مورا هذا باش تشوفوا كيفاش يعني كنعصر الليمون فيها. يمكن لكم تحيدوا هذه تتغسل حتى هي، وحتى هذه كتغسل. يعني هانتوما بسهوله كتحيدوا كتغسلوها، يعني كنقدروا نغسلوها يعني بسهوله حتى دايره بلاستيك. صافي كنحطوها بحال هكا، كنعاودو نرجعوها كما كانت. كيكونوا فيها جوج، ضروري تحطوا هذا هو الاول اللي فيه هاد اللعيبات، هادي وصافي. يعني كتحطوا الليمون ولا الحامض هنا غير بركه وحده، يعني كيهبط العصير واعر. يمكن لكم بلا ما بغيتوش يهبط لكم كتخليوه طالع، ولا بغيتو يعني يهبط لكم كديروا بهاد الحركه. صراحه زوينه بزاف حتى من امبيريال. غنوريكم لومبالاج ديالها كما كتشوفوا. هي شركه فرنسيه، كنت خديتها ب 220 درهم، ولكن صراحه ما ندمتش عليها، واعره بزاف يعني ساعدتني بزاف. نتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وشكرا لكم. نتمنى نكون فدتكم بشي حاجه، يعني كنوريكم جميع الحوايج اللي خديت من بهم. وغادي نوريكم واحد الحاجه اخرى حتى هي اللي خديت هذه ديال بابي الومنيوم. كنظن كاين حتى في محلات ديال 5 دراهم، انا كنت خديتها ب 6 دراهم. ما عرفتش شحال كدير في محلات هذا. صافي كتحطوا فيها البابي الومنيوم كما كتشوفوا، كتفتحوها من هنا كتحطوا فيها بابي الومنيوم ديالكم وكنسدوها. صافي كنسدوها من هنا، يعني هي كتجرب بحال هكا كيتجر معاكم. كتقطعوا الحجم اللي بغيتو، يعني كتساعدني بزاف باش كل مره نجبد هذا. يعني كتقطعوا مكات كما قلت لكم. هاد القراعي صراحه زوينين، نصيحه انكم تاخذوهم باش العطريه ديالكم ما تخسرش. زوينين بزاف، انا كنديرهم عندي منهم بزاف، تنديرهم في السنيده. الديكور ديالهم زوين وكيخليو الشكل المطبخ ديالكم حتى هو زوين. نتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وتشاركوه مع الاصدقاء ديالكم والاحباب.
نتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. شكرا لكم بزاف على الدعم اللي كتقدموا ليا وعلى التعاليق اللي كتخليو لي تحت الفيديو. شكرا لكم جميعا. رمضان مبارك سعيد، يدخل عليكم بالصحه والسلامه يا ربي وباش ما تمنيتوا. وشكرا لكم مره اخرى، الى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.